اليوم غادي نهضروا على كيفاش تبقى positif وناشط و concentré واخا l'entourage ديالك تيقلب لك. تيقلب عليك. من الاخر كيقلب عليك. انا كنبغي نجي من الاخر. donc هاد النوع دار لك الاولى الثانية الثالثة صافي. حنا حيت خصنا نبقاو انسانيين وزوينين donc هذه كتخلي معاها مسافة في الامان، كدير واحد la distance واخا ملي تيكون ظريف ما كتقربش ديك المسافة صافي، faut la garder، وما كتكون لا خايب لا زوين معاه، ماشي extrême. انت بخير، انت حيت انت كتبقى انت شكون انت، يعني انت الا كنتي ظريف ديما راه تبقى ظريف حتى معاه، ظريف في حدود ان ظريف ولا ما تضريف. ولا هذا راه وانت كنتي vraiment مزيان مع مولاك ومزيان مع راسك، عارف راه سيدي ربي سمع شنو تيقول عليك ولا شنو كيدير عليك وبغى يحيدو مر ظهرك. exactement.